بسم الله الرحمن الرحيم. قبل ما نبتدي الوصفة بتاعتنا كالعادة وربنا ما يقطعها أبدا، بنذكر ربنا سبحانه وتعالى علشان يرضى علينا في الدنيا وفي الآخرة. يقول إبليس لله عز وجل: وعزتك وجلالك لأغوينهم ما دامت أرواحهم في أجسادهم. فيقول الله تعالى: وعزتي وجلالي لأغفرنهم ما داموا يستغفرون. استغفروا يا جماعة، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. اللهم اغفر لنا جميعا يا رب، أنا وولادي وليكوا لأحبابكوا وكل من له الحق علينا. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قبل ما نقول المكونات بتاعتنا، بحط الطيور بتاعتي في الحلة الأول. أنا بغلي مية اهي، وأحط عليها البوكيه جرنيل اللي هو عبارة عن بصل وطماطم وكرفس، عايزة تحطي جزر، عايزة تحطي أي حاجة حطيها. وطبعا المية سخنة، بروح نازلة بالطيور بتاعتي، أي حاجة بقى أنت عايزاها. بسم الله الرحمن الرحيم. هنعمل بقى ايه؟ البطاطس المتشوحة، وبعد كده هنحطها في الفرن. هنجيب نص كيلو بطاطس زي ما انت عايزه، طبعا انا بديك كميه نص كيلو بطاطس، بصلتين صغيرين او بصله كبيره، فلفل رومي، فلفل حار، طماطم 3 4 طماطميات، وكمان التوابل اللي معانا هتبقى هنجيب معلقه سكر توابل مشكله، معلقه فلفل اسود. بس دي الحاجات اللي انا هستخدمها، مش بكتر التوابل. اللي هي التوابل مشكله عليها ملح، فانا مش هحط ملح دلوقتي غير لما اشوف هنحتاج ملح ولا لا، عشان ما تطلعش معانا حادقه. تعالوا بقى ننضف الحاجات دي كلها وبعدين نشتغل فيها. نضفت بقى الخضار وهبتدي بقى اقطعه. بسم الله. حطيت بقى الماده الدهنيه وبشوح البصل تشويحه كده بسيطه، وبعد كده شوحت بقى البصله كده، خدت التشويحه الحلوه البسيطه دي، وهنزل بالطماطم. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا مش عايزين كميه طماطم كتيره في الوصفه دي، وهنزل معاها بالتوابل اللي انا قلت لكم عليها، واسيبهم ياخدوا برده تشويحه برده خفيفه مش قوي. بدات بقى الطماطم تشكشك مع البصله كده بحلاوتها، وهنزل عليهم بالبطاطس. قلبتهم بقى مع بعض وهسيبهم يشكشكوا مع بعض شويه كده، وهخلي البطاطس تستوي شويه، مش هخليها تستوي على الاخر، تستوي شويه شويه صغيره. وبعد كده بقى طبعا لسه الفلفل انا ما حطيتهوش، ما نسيتهوش. طبعا الطيور دخلت على سوا اهي، عشان اخد الشوربه بتاعتها واحطها على البطاطس. شايفين الشوربه وجمالها عامله ازاي؟ طبعا الطيور مغسوله ومتنضفه كويس جدا، وقبل ما احطها بتبلها، يعني هي كانت محطوطه متبله جاهزه. البطاطس بقى قربت تشكشك اهي، خدت شويه شوربه، شايفين الشوربه وجمالها عامله ازاي؟ هحطها على كده على البطاطس كده كده كده. يا جمال ويا جمال ويا جمال. بس انتوا احلى بقى من الصينيه دي، واحلى من كل حاجه. بصوا شايفين الحلاوه؟ بصوا عامله ازاي شايفين بخرح شويه كده. بقى هنزل بالفلفل الرومي مع الفلفل الحار. شايفين التشكيله؟ شايفين الخضار لما بيبقى في الوصفات بيبقى حلو ازاي؟ مغذي وجميل وبيقوينا طبعا، وصحتنا بتبقى حلو مع الخضار ومع الاكلات الحلوه دي. يا رب بقى كده تجربوها وتعملوها وتشوفوا الفيديو. انا بشوف ناس ما بشوفش الفيديوهات يا جماعه والله بتضحكوا عليا. انا بعرف على فكره، والله بعرف. اهو بصوا شوفوا الشكل حلو ازاي. بعد ما سويتها بقى كده على النار نص سوا زي ما انا قلت لكم في الاول، ابتدي بقى احط لها بقى كده على الوش. بسم الله الرحمن الرحيم. طماطم حلوه كده،
عشان تدي شكل حلو وطعم حلو برضو لما بتتاوب لما بتتحط في الفرن بيبقى طعمها حلو. والبرام طلع من الفرن، بصوا بقى بيشكشك ازاي، بصوا الشكل والريحة بقى والجمال والطعام. وما كلفتناش كتير، يعني كان بطاطساية على 3 4 طماطمات وبصلتين او بصلة وفلفل رومي، بس هم دول تكلفة البرام. وصفة جميلة جدا وطعمها رائع رائع رائع. واعملوها بالزمن، عملتها كده مش هتاخد منكم وقت جامد ابدا ابدا في الفرن. بصوا بتشكشك ازاي بقى في صوتها عمال، انتوا سامعين صوتها اهو، سامعين. اوريكم بقى الشكل النهائي للوصفة الحلوة الجميلة الطعمة دي، هتاكلوا صوابعكم وراها. يعني تعملي معاها طبق سلطة حلو كده عشان يزود القيمة الغذائية. طبعا البصل الأحمر ده جميل جدا في البصل في السلطة. وكمان هو مش حراق زي البصل التاني ده، فيه تسكيرة حلوة كده وفيه قيمة غذائية عالية جدا وطعمه جميل جدا. طبعا انا لسه ما كملتش السلطة، هكملها بعدين. والطيور كمان خلصت اهي، وتعملي كمان طبق رز معاها، رز، وتاكلوها بألف هنا وشفا. والوصفة الأساسية بتاعتنا هو الطاجن أو برام البطاطس المشوحة.